Bonjour les élèves. Aujourd'hui, on va voir contrôle numéro 1 semestre 1 informatique. سنرى يا أصدقائي في إطار الاستعداد لفروض المرحلة الأولى أو الفرض الأول للدورة الأولى لمادة المعلومات. نموذج للفرض الأول للدورة الأولى مادة المعلومات سيستم انفورماتيك بالنسبة لجدع مشترك. بالنسبة لرابط التحميل غتلقاوه في الوصف. إذا غنشوفوا التصحيح ديال هذا الفرض مع الشرح. إذا نبداو أول سؤال. Donnez la définition de informatique. إذا أو نعطيو تعريف نعطيكم تعريف مبسط. l'informatique c'est quoi? Et la science qui étudie le traitement automatique de l'information. إذا هو علم كيدرس المعالجة الآلية للمعلومات. إذا l'informatique كتساوي information plus automatique. إذن هذا هو définition. L'informatique est la science qui étudie le traitement automatique de l'information. نمشيو تعريف آخر اللي هو ordinateur. Alors شنو كنعني بordinateur? Ordinateur est une machine électronique permettant le traitement automatisé des informations. إذن هو واحد لا ماشين اللي كتعملنا le traitement. إذن est une machine électronique permettant le traitement automatisé des informations. Très bien. نمشيو السؤال الثاني. Classer dans l'ordre de plus petit au plus grand les éléments suivants. إذا شنو قالوا لنا؟ عطينا وحدات هادو شنو كيتسماو les unités de mesure d'information. وحدات قياس المعلومة اللي هي جيجا اوكتي، ميجا اوكتي، كيلو اوكتي والبيت. إذا بالنسبة باش نقارن وديما باش نقارن كتعملوها في الرياضيات خاصني بعدا يعني يكونوا هادو كاملين نفس الوحدة. إذا باش ممكن نقارن. إذا عندنا الميجا اوكتي، الكيلو اوكتي، جيجا اوكتي. إذا مادام عندنا جوج ميجا اوكتي غنحولوا لكل شيء الميجا اوكتي. اذا بالنسبه مثلا 7435 بغينا نحولوها الميجا اوكتي شنو كنعمل؟ اذا خصني هنا هاد 7435 نقسمها على 1024 تعطينا 7 فاصله اذا 26 بالتقريب. اذا 6.3 ميجا غتبقى 6.3 ميجا، 56 ميجا اوكتي غتبقى 56 ميجا اوكتي. والوغ شنو بقى لنا بالنسبه ل 6.3 جيجا اوكتي؟ اذا بالنسبه ل 6.3 جيجا اوكتي بغينا نحولوا 6 يعني من جيجا اوكتي لميجا اوكتي كنضرب في 1024 يعني غناخذ 6.3 وغنضربها في 1024 تعطينا تقريبا 6451.2 ميجا اوكتي. اذا شنو اصغر في هذه الوحدات؟ اللي اصغر في هذه الوحدات اذا هي حنا عندنا 7 هي 6.3 ميجا اوكتي هي اللي غنبدا بها الاولى. اذا هي عندنا 6.3 ميجا اوكتي. غنمشيو لوحده اذا 6.3 ميجا اوكتي هي الاصغر فيهم. نمشيو من بعد شنو عندنا 7.26 ميجا اوكتي. وشنو هي 7.26 ميجا اوكتي؟ كتمثلنا 7435 كيلو اوكتي. اذا هي الثانيه. تري بيان. من بعد شنو عندنا ابخي 56 ميجا اوكتي هي عندنا اصلا 56 ميجا اوكتي غنخليوها 56 ميجا اوكتي. بقى لينا اخر وحده هي الجيجا اوكتي اللي هي 6451.2 ميجا اوكتي هي كتمثلنا 6.3 جيجا اوكتي. اذا باش تقارنوا لابد انكم يعني تحولوا لكل شيء نفس الوحده باش ممكن تقارنوا. اذا دابا نمشيو للسؤال الموالي اللي هو سيستم انفورماتيك. اذا بالنسبه لهذه كتسمى خطاطه ديال سيستم انفورماتيك. شنو قالوا لنا؟ اذا compléter le schéma ci-dessous en indiquant les principaux composants d'un système informatique. اذا مناش كيتكون سيستم انفورماتيك؟ اذا سيستم انفورماتيك كيتكون من الماتيريال وكيتكون مناش من اللوجيسيال. إذا بالنسبة للماتيريال هو شنو فيه لونيتي سنترال اي لي بيريفيريك. وبالنسبة للوجيسيال كاين جوج انواع لوجيسيال. كاين لوجيسيال دو باز وكاين لوجيسيال دابليكاسيون. اذا شنو هو لوجيسيال دو باز؟ هو ديال السيستم باش كيديماري لورديناتور. ولوجيسيال دابليكاسيون هما التطبيقات يعني اي حاجه كنخدم بها باش نرسم باش نكتب باش نشاتي الى اخره يعني كيتسموا لوجيسيال دابليكاسيون. اذا بالنسبه للوجيسيال دو باز فيه البيوس. اذا هو بيوس شنو هو واحد بتي بروغرام كاين فاش كاين في لا ميموار مورت. اذا وكاين سيستم ديكسبلوطاسيون هو لو سيستم اللي كيمكننا باش نخدموا لورديناتور وجميع لي بيريفيريك بحال ويندوز بحال ماكوس وبحال اندرويد. اذا هذه هي لو شيما سيستم انفورماتيك ماتيريال اي لوجيسيال. بالنسبه للوجيسيال في لوجيسيال دو باز لوجيسيال دابليكاسيون. لوجيسيال دو باز في البيوس وسيستم ديكسبلوطاسيون.
إذا تري بيان. سالينا السؤال الثالث، ننتقلوا للسؤال الموالي. بالنسبة للسؤال الموالي اشنو مطلوب منا؟ دوني لو شيما فونكسيونيل دان اورديناتور. إذا بالنسبة للشيما فونكسيونيل دان اورديناتور، شنو هو الوحدة الأساسية أو العقل المدبر لورديناتور؟ هو اونيتي سنترال. بالنسبة للأونيتي سنترال، اشنو كنعمل هاد اونيتي سنترال؟ اونيتي سنترال كيدخلوا منها معلومات، كيخرجوا منها معلومات. إذا مثلا بالنسبة يعني شكون اللي كيمكننا باش ندخلوا هاد المعلومات؟ هما سي كوا؟ سو سون دي بيريفيريك دونطري، بحال الكلافيي، بحال لا سوري اكسيتيرا. إذا عندنا بيريفيك دونطري وعندنا كذلك معلومات كيخرجوا. إذا شكون كيخرج لنا هاد المعلومات؟ سو سون دي بيريفيك دو سورتي. يعني مثلا بحال لامبريمونت، بحال او بارلور اكسيتيرا. إذا بالنسبة للبيريفيك دونطري كاين بيريفيك دونطري كيدخلوا المعلومة، بيريفيك دو سورتي كيخرجوا لنا المعلومة، وكاين كذلك معلومات كيدخلوا وكيخرجوا بواسطة ماذا؟ سو سون دي كوا؟ دي بيريفيك دو كوا؟ دي بيريفيك دو ستوكاج. إذا غنكتبوا هنايا بيريفيريك دو ستوكاج، بحال كلو اس بي، بحال مثلا سي دي، بحال مثلا كارت ميموار الى اخره. اذا بيريفيك ستوكاج. اذا بيريفيك دو ستوكاج كيخزنوا لنا المعلومه. اذا بيريفيك ستوكاج. اذا هنا عندنا معلومات كيدخلوا، معلومات كيخرجوا، معلومات كيدخلوا كيخرجوا في نفس الوقت. يعني بالنسبه للمعلومات اللي كيدخلوا كيخرجوا، غنقول لكم بالنسبه لونطري سورتي ماشي اي حاجه اونطري سورتي هي ستوكاج، ولكن العكس. اي حاجه ستوكاج راه فهي اونطري سورتي. علاش عملنا في هذا لو شيما فونكسيونيل عملنا ستوكاج؟ لان ستوكاج كيدخلوا وكيخزنوا المعلومه في نفس الوقت. اذا بالنسبه لهذه هي الشيما هنايا، معلومات كيدخلوا وفي نفس الوقت كيخرجوا، يعني بواسطه بيريفيك دو كوا؟ دو ستوكاج. اذا هذه هي شيما مبسطه بيريفيك دونطري سورتي. اذا عندنا هنا اونطري، هنا سورتي، وهنايا اونطري سورتي. اذا ننتقلوا دابا السؤال الموالي. السؤال الموالي اشنو فيه؟ دون سو تابلو كوشي لي كاز ابروبريي بور شاك بيريفيريك. اذا بالنسبه اول حاجه شنو هو بيريفيريك؟ يعني هو اي حاجه، يعني اي ماتيريال. اذا سي ان اورغان كي بيرمي دو كومونيكي افيك لورديناتور، يعني افيك لونيتي سنترال اي لورديناتور اي ليزاتور. يعني اي واحد كيستعمل لورديناتور. اوكي، يعني اي حاجه كتكونيكتا مع لونيتي سنترال ولا كتكونيكتا مع لورديناتور كتسمى بيريفيريك. وكاين اونطري وكاين سورتي وكاين ستوكاج. اونطري كما شفنا في هذه الخطاطه كيدخلوا المعلومات، سورتي كيخرجوا المعلومات، وستوكاج كيخزنوا المعلومه. اذا نبداو باكران. بالنسبه للاكران، اكران كنشوف فيها يعني اي حاجه كنخدمها في لورديناتور. اذا سورتي غنمشيو سي دي روم. سي دي روم كما قلت لكم هو اشنو كيعملنا؟ كيخزن لنا المعلومه. يعني مثلا بغيت نخزن شي تصويره ولا اكسيتيرا، واخا السي دي مابقاش كيتخدم بزاف. اذا سي دي سي ستوكاج. دابا نمشيو ليكتور سي دي. اذا بالنسبه لليكتور سي دي فهو هنا اللي غتخطئوا شي هنايا. اذا بالنسبه لليكتور سي دي، بالنسبه لليكتور سي دي فهو اونطري. اوكي، اذا فهو اونطري وسورتي في نفس الوقت. نشرح لكم علاش. اذا بالنسبه لليكتور ماشي قلت لكم سي دي، هنا ليكتور سي دي. ليكتور سي دي كيدخل وكيخرج المعلومه. ليكتور سي دي هو يعني اللي كيدخل لنا فين كندخلوا السي دي. هو ماشي ستوكاج، ما كيخزنش، ولكن كندخلوا فيه المعلومات او ميم طون هذيك المعلومات بغينا نشوفهم كنخرجوا، يعني كندخلوا السي دي باش نشوفوا هذيك المعلومات. اذا هنايا باش ما تخطئوش، ليكتور سي دي ماشي ستوكاج. كما قلت لكم ماشي اي حاجه ستوكاج هي اذا اي حاجه ستوكاج هي اونطري سورتي، ولكن ماشي اي حاجه اونطري سورتي ستوكاج. دابا ليكتور سي دي هو اونطري سورتي ولكن ما كيخزناش ستوكاج. اذا ما كيخزنش، اذا ليكتور سي دي غير كيقرا المعلومات اللي كاينين في السي دي. يعني كندخلوا فيه السي دي باش اما ندخلوا المعلومات ولا نخرجوا معلومات. هو اونطري سورتي. نمشي الكابتور دو موفمون. اذا شنو هو كابتور دو موفمون؟ هو واحد لاباراي يعني كتشوف لنا الموفمون في واحد المكان، هو سي اونطري. نمشيو الميكروفون. بالنسبه للميكروفون هو كندخلوا به الصوت. اوكي، سي ان بيريفيك دونطري. كاميرا هي سي ان بيريفيك دونطري كندخلوا بها التصاور. اذا سي كوا؟ سي ان بيريفيك دونطري. نمشيو للكلي اس بي. بالنسبه للكلي اس بي اشنو كنعملوا به؟ كلي اس بي كنخزنوا فيه المعلومات. اذا مادام كنخزنوا فيه المعلومات فهو بيريفيك دو كوا؟ دو ستوكاج. نمشيو للامبريمونت. امبريمونت كنخرجوا بها التصاور، كنخرجوا بها لي فوتو، يعني التصاور هما لي فوتو، كنخرجوا بها لي دوكيومون. اذا كذلك كنخرجوا بها مثلا دي تيكست، مثلا ممكن نخرج بها اي حاجه.
إذا بالنسبة للإمبريمونت سي ان بيفيك دو سورتي. نمشيو الأوبارلور كيخرج لنا الصوت، إذا هو سي ان بيفيك دو سورتي. إذا سالينا هذا الجدول. إذا دابا غنمشيو مباشرة ننتقلوا السؤال الموالي اللي هو 6. إذا بالنسبة لكيسيون 6، إذا غنشوفوا كيسيون 6. بالنسبة لكيسيون 6 عندنا فيها ريبوندر بار فغي أو فو، إذا أجيب بصحيح أو خطأ. إذا نشوفوا الجملة الأولى: La mémoire vive RAM ne perd pas les informations quand l'ordinateur est éteint. إذا هذه معلومة صحيحة ولا خاطئة؟ إذا هذه معلومة خاطئة. نقول لكم علاش. لأن لا ميموار فيف غام إن فوا كتطفى يعني كيمشيو منها المعلومات اللي كاين في الأورديناتور. إذا هنا قال لك نو بير با، ما كيمشيوش منها المعلومات، إذا فو. غنمشيو دابا المعلومة الثانية. المعلومة الثانية كتقول لنا ان نوكتي كيساوي لنا 1024 بيت. خطأ. ان نوكتي كيساوي لنا 8 ديال لي بيت. اوكي، إذا هذه معلومة خاطئة. نمشيو المعلومة الثالثة. بالنسبة للمعلومة الثالثة اشنو فيها؟ فيها les périphériques de sortie permettant d'entrer les informations à l'unité centrale. خطأ، لأن les périphériques de sortie permettent de sortir يعني كيخرجوا المعلومات من l'unité centrale. نمشيو المعلومة الرابعة. بالنسبة للمعلومة الرابعة شنو فيها؟ قال لك un ordinateur fait partie d'un système informatique. راه هو السيستم انفورماتيك. إذا راه ما كانش عندنا اورديناتور، راه ما عندناش سيستم انفورماتيك. إذا المعلومة فغي. دابا غنمشيو السؤال السابع اللي هو utiliser les mots de la liste suivante pour compléter la définition du système informatique. إذا غنحاولوا نستعملوا هاد الكلمات اللي عطينا باش نكملوا هاد الفراغات باش نعملوا تعريف ديال سيستم انفورماتيك. إذا شنو هو ان سيستم؟ إذا ان سيستم انفورماتيك est un ensemble de quoi؟ est un ensemble de quoi des matériels et des logiciels. يعني بجوج، ما يمكنش نلقى الماتيريال بلا لوجيسيال ولا لوجيسيال بلا ماتيريال. إذا لوجيسيال هنا اس. إذا à réaliser de quoi؟ à réaliser des tâches يعني أشياء. إذا des tâches ديالاش ديال traitement. اوكي، des tâches de quoi؟ de traitement automatique de quoi؟ de l'information. إذا هذا هو التعريف ديال système informatique. إذا بالنسبة c'est quoi un système informatique؟ un système informatique est un ensemble des matériels et de logiciels destinés à réaliser des tâches mettant en jeu le traitement automatique de l'information. إذا نشوف السؤال 8 اللي فيه هو système binaire، وغتلقاو هذا الدرس في القناة. هذا بالنسبة للسيستم بينار. إذا représenter les nombres suivants dans le يعني السيستم بينار. إذا عطينا واحد رقم 17 بالديسيمال، حنا غنحاولوا البينار. إذا أول حاجة نعطيكم الطريقة أو غنشوفوا كيفاش ممكن نحولوا البينار. إذا كنعمل تقسيم، كنبقى نقسم على 2 حتى كنحصل في الخارج في الاخر على 0. ما كنحصل في الخارج على 0 صافي دير سالات القسمة. وهنا شنو في الباقي؟ مادام عندنا سيستم بينار يعني فيه غير جوج أعداد، يعني في جوج أرقام، عفوا جوج أرقام في إما الزيرو ولا الأن. يعني ديما في الباقي كيكون عندنا إما الزيرو ولا الأن. كان عندي باقي الباقي كنعمل غير 1، ما كانش عندي الباقي كنعمل 0. إذا نشوفوا 17 على 2 كتساوي 8، هي 8.816. إذا غيبقى عندي الباقي، إذا نعمل غير 1. غناخد هاديك 8 ونعملها قسمة 2 غتساوي لنا 4 غير. واش بقى عندي الباقي؟ إلا. إذا نعمل 0. ناخد هذيك 4 على 2 نعملها 2 وغير شحال 0. إذا ما عنديش الباقي. 2 على 2 ناخدها غنعمل 1 وغير شحال 0. إذا حيت ما عنديش الباقي وناخد آخر وحدة 1 على 2 0 غير 1. إذا ساليت لأن في الخارج عندي 0. إذا بالنسبة للقراءة كيفاش غنقرا؟ بالنسبة للقراءة شنو كنعمل؟ كنقرا من آخر باقي حصلت عليه حتى الأول يعني باقي باش كنقرا النتيجة. إذا غنقرا من التحت حتى الفوق 1 0 0 0 1. إذا كما كتعرفوا يعني على حسب الأستاذ شنو نعمل لكم بالنسبة للمعلومة كتكود على 8 ديال لي بيت. إذا هنا عندنا شحال 1 2 3 5. إذا ممكن نكمل 8 ديال لي بيت بالزيروات حيت زدت الزيروات على اليسار ما كتغيرش النتيجة. إذا هنايا شنو ممكن نكتبوا؟ هنا غنكتبوا النتيجة اللي غنحصلوا عليها. إذا هنايا هذه ممكن تكتبوها. إذا نعمل لكم بلون آخر. إذا ممكن تكتبوها وممكن ما تكتبوهاش. إذا هذه ممكن تكتبوا، هذه هي النتيجة الصحيحة 1 0 0 3 1. يعني قالوا لكم كوديو على 8 اللي بيت اشنو غتعمل؟ غتزيد 3 الزيروات على اليسار والنتيجه ما كتغيرش. اذا 17 بالديسيمال بالبينير هي 1 0 0 0 1. اذا بهذا سالينا التصحيح ديال هذا الفرض. اذا نتمنى نكون فدتكم بهذا التصحيح. شكرا والى اللقاء.